السلام عليكم مشاهدينا الكرام. قلت ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نوريكم البال اللي هو اصلا في هذا الوقت مازال الوقت ديالو ماشي هو هذا ديال الفصه، وكيفاش درت ليه الكروميه، يعني كيفاش كرمتو الوجبة ديال البال ديال الفصه ما بقاتش، وانا مازال تنبالي ان شاء الله لا سخر الله. وكيفاش اللون ديال ال couleur ديال البال اللي هو عاطي كيفاش كيبان لكم، وكيفاش الباله غطيح الجوانب ديالها، الجانب ديالها ماشي افقية، لان اساس كانت الفصه ما تعطيش انتاج دابا مازال الوقت ديالها ماشي هو هذا. وكنت حصدتها voilà كيفاش كتبان لكم. voilà كطيح على الجانب ديالها، كطيحش افقية. couleur ديال البالا كيفاش كيبان، يعني ما باليتاش خضرا، ما واخا الجو ماشي ديال الكروميه، يعني كرمت الفصل.